ما كاينش عندنا الدوش، مكرفسين، خاصنا من 7 ايام 7 ايام، من الجمعة للجمعة نمشيو للحمام. هذه ضروري. فين غدوشي؟ عندك هنا فين تدوشي؟ ما عندكش والو، غير الطواليط تدوشي في الطواليط غتمرضي. الطواليط ما مقاداش مزيان، فيها القطرة، فيها الريحة كريهة، فيها كاينه البيوت ماشي مقادين مزيان. ما كنقدروش نتعراو، ديما مرض، البكاكر ديما هابطين علينا، عايشين طوب الحال العذاب، حنا عايشين في البرارك. انا مريضه بالحساسيه اختي معذبة، وعندي 3 الوليدات كنخدم عليهم اختي، مرة كنخدم مرة ما كنخدمش، كنكون مريضه ما كنقدرش، كنعاني بهم بزاف، الشتا كتدخل عليا والقطره. ما تيعطيوكش واحد يعطيوك الدواء ولا يعطيوك شي حاجة، خاصك تمشي تدوزي ماديا. ما كاين بلاد فين عاد البرد، فين عاد دوشي، انا يضربك البرد حتى وانا اصلا مريضه ما عنديش فين ندوش. ما تبقايش حتى الليل، ضروري تسدي، خصك 6، 6:30 تجمعي وليداتك وتدخلي. هذه حياة شوية مكرفس وخايب.